السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان متتبعي القناة ديالي الصغيرة، كما وفيناكم يعني الهزيمة ديال البطل ديالنا الخبابزي، يعني نوافيكم إن شاء الله بالفوز ديالو على الهولندي، وإن شاء الله يكون يعجبكم هذا الفيديو إن شاء الله، وشجعوا القناة ديالنا بال like و abonner. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للإخوان، كنشكروا إن شاء الله الجالية المغربية اللي كتكون خدامة في الخفاء، ومنهم الشباب اللي كيطلعوا وكيخدموا للصالح، يعني لإعلاء الشعار ديال البلاد، منهم الأخ بدر هاري. نتمناو ليه إن شاء الله يرجع اللياقة ديالو إن شاء الله ويكون في الصدارة، ومنهم الأخ جمال، ونتمناو إن شاء الله له الشفاء العاجل، والأخ الخبابزي اللي قايم بمباراة يعني اللي حماسية اللي رجعت لنا الحب والود بين المغاربة، ونتمناو الجميع إن شاء الله المغاربة المهاجرين، احنا معاهم إن شاء الله، يعني الصوت.